خسرنا، احنا خسرنا وحصل فينا كده. طب لو كسبنا كان حصل ايه؟ كان الهياج بتاع الجزائريين. وبعد كده انا بقولها، هناك تواطؤ، لان في اكتر من 3000 مجرم جزائري بتوع مخدرات وما مسجلين خطر سافروا، وفي منطقة اسمها الحراش، وسافروا وعلى يقين ان هم رايحين يضربوا ورايحين يقتلوا ورايحين يبوظوا. ده في حاله لو خسروا. انا عايز افهم، الحمد لله، انا عايز افهم هم لما كسبوا عملوا كده ليه؟ نسقسيك تاك، رحت ام درمان، رحت وحدك ولا رحت وحدك؟ رحت وحدي في رحت المطار. وحدك على بالي، ركبت في الأرض. بلال خويا، est-ce que راحوا صحابك اللي عندهم le physique كيف؟ راحوا. كيف؟ جماعتي راحوا، جماعتي بزاف من الحراش، جماعتي من الحراش، نحييهم. صحيت صحيت بلال.